شنو اكل بيومي. اليوم بال scrubs number 2، اول شي عندي cottage cheese وعسل و blueberry. كب القهوة شهير حبايبي، هذا كب القهوة شهير. بيني وبينكم ما بشتهي اكل اي شيء، بعرف ليش، بس لازم اكل. cottage cheese وال blueberry كلش طيب. اشرب هواية مي، انا شاربة مي، هذا كله راح اشربه اليوم. المهم بس باعوا لي الشعر، عبالك طالعة قرعة. و guys، بيناتنا الحكي، اني ما جوعانة، ما اعرف، اليوم كله اني ما احس نفسي جوعانة. وزلاطة مالت كرفس وياها طماطة ولحم مثروم. طيب، ما اقدر اقول لكم راح اخلص كل هذا او في شيء غلط. الساعة 1 وانا مشتهي اي شيء. أعاني من شي غريب، أنا ما دا أجوع أبدا، ما دا أجوع أبدا. يعني أكو فد شي غريب دا يحصل، أني آية ما دا أجوع أبدا. I don't know what to do. شي زين ومو زين، لأن إذا ما آكل هسه شي حيضرني، ما راح يفيدني. فلازم هسه آكل. أول شي نبدي بيه الميتاميوسل مالتي، المكمل ال fiber راح ناخذه، وانا مفكرة اسوي سناك بشوية كالوري زايدة على مود اوصل الكالوري المحدودة، لان حقيقة اكو فد شي غلط. صاير طيب. راح اشرب مي وراح اسوي سناك وارجع لكم واقول لكم شنو السناك. دا اسوي editing ولقيت اني ما مصورت لكم. so اللي صار واللي جرى، دول ال Rice Krispies الصغار اللي يصيرون هيجي، كلش طيبين بطعم ال bagel. خليت فوقها feta cheese شويونة وخليت همين مرتدلة. يعني هذا اللانشون، وهذا basically كان اكلي. هذا كان فيديونا اليوم، شوفوا فيديو ثاني. bye bye bye.